مبزحتنا كلته هيوت كم زلنا غيرنا إنا ننبر اتقداماي حجن نور زلنا خون كلو اتخالعي دما غزيو غبصح خلو وي دما صباحن نجمرو هيوتيو بزعبا حلمتا تخل غزي ززارب كنكا منم زي يسرح سب تفلترو كاب زغصل سوني جم كجمريه غزي كركب كلخو مصحف كصحفيه نغرات كراغاغو خلو نت بروجكت كجمرو يزبل ابزي تردو زلك حدا نغر منالبات تسب نسخاخت كون تخيليخا اتزحزن نغر جن انتاي كتغبر كم زلكا تفلطيخا نصر زخونه مدبون علكا جنكا اتناي مسرح غزي خبصح خلو صباح جمهور يلكا تحالفو علاتاتنا بسومنات سومناتنا بأوارح دما ناب عامتات يغيرو نسخاقن حاسوت تسفا نرسخان نهابكا ابتزنوركا يبوتا تركب اتشيغو اتشيز بحال نا جاباناوين فلسفنا لو ترقوم دما حدا غزي حدا ركب ويكا حجزو لغزوات اب زمن هيوت حدا غزي طرح مالتيو ناشاي سنة سرعات زمورحو جاباناوين نزيزن حساب زتقوملو اتحانتو وانزلوا ركب فليتن داقم زي تدقم مخانا نمزخخاريو لومي تحلفو غزي زملتك سبورت مس ولادي خاغي تزارب كاز حلفكاي غزي زياتهم كلهم اللي سمو يمصنيهم ديلان ود 29 من اسيو غوزن كيلتن زلو كاتو خنا اب هيوت جن منم لوط يمصن مغنياتو نسو زنبر زلو اب مصا اوان سلازخونه زي فتو سراح إن سرحه كدم 3 عامات زاقدو ناي فاينانس متغبري فاينانشال ابليكيشن كسرح يمنا نبره نجر جن كود مصحفون اجمرن كبدتو 95 كيلو ابز قصل سونيك جمريه نابله سبورت يسرحن نجابان قانقان ممهار كورس عديغو ايفلطن اتزغرده دما مستار 4 عامات صنح جيغا زلو ركبنا زحلي خيدلو باكل مسان كلو جن بحساو يلن وي مسلكويو وي دما بزعا مصايو يزرب ولاديو مسو خوينو مسح خبلع كحته خلو نزقصل سومنا بلا يحلفو جنكا اتزقصل سومنونه يمصن هيوت ديلان ابز توالا شو عنكليل وشتي زلو سنبت مشت نرؤسو غالياتو صباح نغو 12 ساعات كتسيه سبورت خسرحيه بروجكتيون كسرحيه يبل سوني نغو خبصح خلغن مننتو يطفو يداناغر 10 دقيقة طرح خدق سيبل اتا 10 دقيقة نابر 4 دقيقة تغير اتا 4 دقيقة ناب ساعتات يغيرها دونقيت السؤمو تقدادي منافس زي فتو سرح خيل مشات كملس كلو دغيمون ايو 5 دقيقة تيفري كجمري يبل اتا حدا فيديو ناب كالي فيديو نامرحة ساعتات يغير صباح خجمري يدوما يدكس ازعن كل لزي نحمتات كتصلا اتسقم ديلان هاكاي وي كازي يفلط عشا سلازخونه ايكونان اتسقم تايتلكمني بريزنت باياز وي دما نناي حج اوان مدلاو زبحال ناي سنن بونا صقميو حدا عرب مشت ديلانو صفا تقديمو فيلم خرق خلو جيسيكا مصتمو كنزراربلنا بلتو تسفا خمز قرصت نغرتو قدم 4 عامات كنراخب كلنا عالم كغيريه اتبل عقمن حيلنا بركه حججن ابتزنبركا يسرح لخا اتا ابليكيشن اي سرح خاين كل نجر كم زنبريو مستسفى طرح منبار سلچنيو ناي حق سب ابز حجي وان زنبر سبيو زدلين بلتو زيني ديلان كبيد متنقطا نبره هيوتو ندحري تمليسو خري خلو بعد مخانو ترده ديلان لو تسلز دله قدم حجي زفلطو كينجي زبحال ود 68 عامات جاباناوي او يساو اي رخبه لكينجي كل صقمو نغرو بزعبا اتشيغوچي نغرو ديلان نعخا غزي زيوص يمسلكالو لومي زلمتكا سبورت وي دما مسبوخا زحلفكاي غزي تمليسو زركب يمسلكالو نغر جن اتا حنت اوان تموتيا مليساون ايتمصن بروكراستينيشن وي دما بدونغاي مالت سرحنا بكالي غزي متحللاف طرح زيكونس اتمليسو زي يمص نا هيوت كاموت مقتال مالتي يبلو كنجي نتنا حنقولنا السرارحة أردو حنقولنا كل تخفالات اللو ليمبيك سيستم ويدما اتسمعيتاو خفال نتعجز ركاب حاقوس المنشتنيو زدلي أبسوفا مدكاس تيفي مرأي تيك توك مرأي زا مساسول نقرات مالتيو تخالاي دما بريفورنتال كورتيكس ويدما مغنياتاو رتعاو خفال كوينو بزا مساز حسبن زمدبنيو أبزخت فولتا زلك حدا نقر بزحتو غزي اتسمعيتاو خفاليو زي سعر كنجي كم زيبلو نزين مغير نيوروبلاستيسيتي ويدماني حنقولنا قرص مغيار يدلي
እዚ ድማ ብልምዲ እዩ ዝኸውን ነገር ግን ኣብዚ ክትርድኦ ዘለካ እቲ ዓብዪ ጌጋ ብሓንሳብ ዓብዪ ለውጥን ምምፃእ ምፍታን እዩ እቲ መፍትሒ እንታይ ኣይተልካኒ ግን ናይ 2 ደቂቓ ሕጊ እዩ ዝኾነ ሓድሽ ልማድ ንምጅማር ካብ 2 ደቂቓ ታሕቲ ክውሰድ ኣለዎ ነቲ ፕሮጀክት ክውድእ እየልካ ኣይትሕሰብ ኣብ ክንድኡ ነቲ ፋይል ጥራሕ መኽፋት ማለት እውን 2 ደቂቓ ጥራይ ሓደ ሰዓት ስፖርት ክሰርሕ እየ ኣይትበል ናይ ስፖርት ክዳን ምግባር ን2 ደቂቓ ጥራሕ ዕላምኡ ነቲ ስራሕ ንምውዳእ ዘይኮነስ ንምጅማር እዩ ሓንሳብ ክትጅምር እንተኽኢልካ ምቕፃሉ ቀሊል እዩ ከንጂ ሓደ ምስጢር ነገሮ ሞቲቬሽን ካብ ስራሕ ኣይቕድምን እዩ ስራሕ ድሕሪ ምጅማርካ እዩ ሞቲቬሽን ዝመጽእ ክንንቀሳቐስ ከለና አንጎልና ዶፓሚን የፍሪ እዚ ድማ ክንቅጽል ይድርኸና ስለዚ እቲ ስምዒት ከይተሰምዐካ ክትሰርሕ ኣለካ ኣብ መወዳእታ ኬንጂኒ ዲላን ናይ 30 መዓልቲ ፈተና ሃቦ ሓደ ነገር ምረጽ እሞ ን30 መዓልትታት ግበሮ እቲ ነገር ኣዝዩ ንእሽተይ ክኸውን ኣለዎ ዲላን ድማ ኣብ መዓልቲ ሓንቲ መስመር ኮድ ምጽሓፍ መረጸ ዕላምኡ ነቲ ኣፕሊኬሽን ምውዳእ ዘይኮነስ መዓልታዊ ዝሰርሕ ሰብ ዝብል መንነት ምህናጽ ነበረ ዲላን ጀመረ ንጆሲካ እውን ቃል ኣተወላ ኣብተን ቀዳሞት መዓልትታት ቀሊል ነበረ ኣብ ማበራብዓይ መዓልቲ ግን ድኻም ተሰምዖ ነገር ግን ነተን 2 ደቂቓ ሕጊ ዘኪሩ ኮምፒተሩ ኸፊቱ ሓንቲ መስመር ፀሓፈ ተዓወተ ኣብ መበል 23 መዓልቲ ድማ ተጋግአ ምስ መሓዝቱ ኸይዱ ሰትዩ ምስ ተመለሰ ከይሰርሐ ደቀሰ ንጽባሕ ኢዱ ተስፋ ክቖርጽ ምስ በለ ነቲ ናይ ኬንጂ ምኽሪ ዘከረ ውድቀት ማለት ስዕረት ማለት ኣይኮነን ስዕረት ማለት ወዲእካ ዘይምትሳእ እዩ ብኡ ተሲኡ ክሰርሕ ጀመረ 2 ተኸታተልቲ መዓልተይ ትጋገ ዝብል መምርሒ ተኸተለ ኣብ መወዳእታ ድሕሪ 1 ዓመት ዲላን ተቐየረ እቲ ኣፕሊኬሽን ተዘርግሐ ክብደቱ ጎዲሉ ናብ 78 ኪሎ በጽሐ ጀሲካ እውን ክምርዖ ኸኣለ ካብ ኩልን ላዕሊ ግን ምስ ኣቡኡ ዘለዎ ርክብ ተሓደሰ ነቡኡ እውን በብሰሙን እናኸደ ይወጽሕ ነበረ ዲላን ዝተምሃሮ ነገር ህይወት ማለት መብጽሒት ሽቶ ዘይኮነትስ ጉዕዞ ምዃና እዩ በተን ንኣሽቱ ናይ መዓልታዊ ምርጫታት ህይወቱ ቀየረ ንህይወት ኣብ 2 ቦታ ይተኽፈላ ሕጅን ድሕሪ ሕጅን እናበልካ ዘለካ ግዜ ሕጂ ጥራሕ እዩ ነቲ ዝሓሰብካዮ ንምጅማር ትኽክለኛ ስምዒት ክሳዕ ዝስምዐካ ኣይትጸበእ ሎሚ ሕጂ ጀምር ኣዝዩ ንእሽተይ ጌርካ ጀምር ፕሮጀክት እንተሃሊእካ ነቲ ፋይል ጥራሕ ክፈቶ መጽሓፍ ክተንብብ ተደሊኻ ሓደ ገጽ ጥራሕ ኣንብብ ስፖርት ክትሰርሕ እንተደሊኻ እውን ናይ ስፖርት ክዳውንትኻ ግበር ምኽንያቱ እዚ ሕጂ ዘሎ እቺ ሓደ ግዜ ጥራሕ እዩ ዝርከብ ንሱ ድማ ኣይተባኽኖ ክብራት ተኸታተልትና ነዚ ቪድዮ እንተፈቲኹሞ ላይክ ግበሩ ኣብ ዝቕፅል ንዝፍኖ ካልኦት ተመሳሰልቲ ቪድዮታት ንኽበጽሐኩም ድማ ነዚ ቪድዮ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ኣብ ዘለኹም ሰላም ኩነለይ ቻው